جيني. شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير وبصحه وسلامه. مثل ما وعدناكم وقلت لكم على الانستغرام، قلت لكم ان انا راح اسوي فيديو، وهواي عالم طلبت مني هذا الشيء، تريد تعرف احنا شلون تعرفنا ومن هالامور وشلون ايش راح ننزل ما ننزل. نريد نختار مكان نسولف بيه. Oder was? نم نم بيسن ام كبير. Yalla, gehst du sitzen, ich will machen die Kamera hier. Wo ist das? Nein, nicht so, geht nicht. Na, aber schau, hier ist Wasser. Nichts mehr. Komm, sitzen hier. Wo? Du bist krank oder was? Nein, wieso machen دخلة حبيبي. والرب ضربة شباب، دائما تحكي وياي تشيكي وانا لازم احكي وياها عراقي عراقي. Was? منيوك. شنو؟ سمعت ايش قالت؟ نريد نبلش بالتبليشه حلوه، تبليشه جديده، تبليشه انا وهاي الحب. المهم لو تعرفون شلون تعرفت عليها؟ Soll ich sagen? Ja, Ja. ich sag, was du hast gesagt zu mir. Aber ich habe gesagt, Mirka, bitte bring Nase mit dem so viel Spaß und so, da wir machen Spaß auch zusammen. يا خلا. Ja. رحت لصديقي وبقتها قابلتها وشفتها، حكينا هوايه وطلعت شخصيتها كلش حلوه وتعرفت عليها. بعدين وراها انتقلوا الى نيدر اوسترايخ ليخنبورغ. Good story. من طلعت فجاه وما عندها بيت ووقفت وياها، وانتم تعرفون يعني احنا وقفاتنا اهل الغيره ما نحب نعوف شخص واقع بضيق، وبالاخص اني من عشت وياها لحظات حلوه ولحظات لطيفه، كنت ببيتهم واكل من عندهم، فلما يوقعون بمشكله او توقع بمشكله فمن عاداتنا ان احنا ما نعوف هذا الشخص، نحاول ندور على بيت. وبقيت نزلت فيديو على انستغرام جربت بيها كل اصدقائي ما حد وقف لي، ما حد ساعدني. اكثريه الناس من تشوفك سعيد وفرحان بفد شيء وبديت بفد شيء بدايه حلوه ما يحب لك الخير، يريدك تظل نفس ما انت قبل، ما عندك فلوس، ما تشتغل، هالامور، تسوي اشياء مو زينه. لكن من ناس من تشوفك ان انت دا تسوي شيء حلو، شيء زين، وانت سعيد ويا شخص وراها هم ما يتمنوا لك الخير. عانينا واكثركم تابعنا على انستغرام يعرف هذا الشيء، لكن وراها ورا شهر لقينا بيت وقعدنا وتنحاول نجيب بيه غراض وشوية شوية ودن نحسن من حياتنا، وحتى قررنا ان احنا نريد ننزل فيديوهات من ورايا. Und ich will sagen zum meiner Fans, ich mag dich. Ich mag dich sehr. جيني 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 جيني. والحلو تعرفون شنو الحلو؟ لك حبيت. يلا bye bye. تشاو.